السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب، وصيام مقبول، فطور شهي ان شاء الله. فطور اليوم التاسع من رمضان. اليوم سوينا تمن وصبيناغ ودجاج شوي وشوربة عدس والطرشي والتمر واكيد الخيار وطماطة ترم. وهذا كان فطورنا اليوم. كتبوا لي بالتعليقات شنو كان فطوركم حتى نستفاد من بعضنا البعض. لا تنسون تشاركون الفيديو وتخلوا لايك لهذا الفيديو. طبعا تكتبوا لي انه شلون اشتغلتوا ويا هذه الشركة اللي هي شركة ارفيال عناية بالبشرة. بنات، هم اجوني. يعني الحلو بالموضوع انه انا ما رحت مثلا وقلت لهم انا اريد اشتغل وياكم، هم اجوني وطلبوا من عندي انه اكون وياهم، والحمد لله صرت وياهم. وطبعا هواية تفاصيل اكيد ما راح اقدر اتكلم عنها بهذا الفيديو. ان شاء الله راح اخلي فيديو مخصص لها حتى اتكلم عن الشركة وشلون اشتغلت وياهم، وايضا على المنتجات حتى تستفادون من عندها، لانه هواية تكتبوا لي. طبعا بس اللي متابعني على الانستغرام يعرفوا بهاي التفاصيل، ودائما بالاجتماعات الشركة انا اشاركها وياهم. فان شاء الله كل هذا ان شاء الله راح تعرفوه بالايام الجاية. بس ان شاء الله بالفيديو الجاي يعني راح احاول ان شاء الله اسوي لكم فيديو كامل عن هذه الشركة، وحتى اشوفكم منتجات بنات طبيعية 100%، وحتى فيديوهات من داخل المصنع. يعني ان شاء الله راح تعجبكم، وان شاء الله راح تجربون المنتجات مالتهم. وبس والله ان شاء الله بالفيديو الجاي راح يكون فيديو مفصل عن هذه الشركة وعن هذه المنتجات حتى تستفادون من عندها. ولهنا اقول لكم مع السلامة وفي حفظ الرحمن.